مر عليك سني بيت خامنين ورا وحلي تولعني أحدي نشم متعمت فقرني خاق حيد كاود بحانت ورحي تفلت أحسبنا أمين كابوزح من قد تبقى عزيقة حزز كل نجر قد إموني أخميلي هو صدق سلام قرات خطاتلتنا يدهي تبسخونكم كميل لهم سلام لهم أنا سلامي إغزابير مسكن نسخاتكم لا عبزلهم وسلامكم بزح ترفيا للي نوالكم لما عندي ما بحدش فيديو مزيكم لكم بالتعميز السنبد نقريو زا فيديو خسكم الجرشات خطاتلوا انت أيو تأي تفتيرو زبل كنقرأكم يقلسألكم الناس كم الجرشة حبيركم سيتنحو سلة تباراتات عني لايك شير سبسكرايب نقوركم سلة تباراتات عني تعميزة مسكنة وسن يولن كلكم يدلي مباركس كم تترقوا لهم قال لي كسمس للي تسألين بيو خيدو بيك عني أمنتي كسأمت رأخوكم مخنيات بقدمي حدقة كوصح الكيلو من أخانا عايسي كاسر حين فوز يقرر له يوم بتعامل تشجر له هيلاته بقى كابز اللي خيو جزع كتوز لكي بقى أحسب زي رخبكي أو حسبوتها خامنت أكيلو جزع تخاري لا وسيد وانيرو كم زكير ربا نابلي اللي كيد نيرو عليكس مخنياتو ليلي أفراري حاتني نيلي اللي سبات يوم سرز ودبتو بقى زي كاب أفا خراقا قطالني من تايكم مهم زقارت تقيق علني لي نابلي اللي خيد نيرو بيتسب أو جزاء نجركم يرى للي أمينات اللي للي خمزوا على تو للي كم جفرر حتى نجركم يرى فاميلي مخنياتو تخفت اللي أجيرا اللي إذا أمن للي أنا من تحت كل كيزاني اللي تدقفت لك من اللي حق أصل زلوايا مخنياتو أنا حانت قارن سيفنا مونغ حدراتيا كتربش ويكعني حدر فحفح تبل سلالي اسمع معلو ويكعسل زي دقفئة قبل اللي أو قرنا خوينا زلخو عليك اسمعني على تخطي زي يتآير حدا جزي كم فقرات فانو حدا زخاري منم أني بيتسي منم عينت ركبي برنكس كاب زحازي إلو تناقيرو رئيكم كاب حزز في الطرنا قراتكين أنا أي فلتني هسكاب زحزقين من معينة ركبين ورنان إلو نيلي لخنا قرا سمعكم من معانا تركب يبلو من بيتنا علي كسيلكم تأمنوا من معانا تركب زي ولهم سبات يوم معرض بايكيدهم كذناني وناي وعلم جزي خلف الزدليو اسكا حق تناقر بيتسا زي سمعكم حسب أو كمان تقلصوا اللي يدليه كم زي عانة تكايدانا خركس من معانا تركب يبلنا سلمتاي نليلي أو كلمة بيتي ندوارده ندحس راسي كم يجر من معي تركبي بنان كبيري خالي ليلون بتحدو سن نشسن تقاقي أجين كعانيون من بقعة أما رازي ولا مخنياتو حادر الصوت كونا درس قدني مسوعات تكفي زلو عنبر نمتى بتاع مثل الزلمنة بتاع مش هادينو عليك بتاع عميق أبيتو قبلاتهم كم يزخلوا اتفاقات آمين ويكرتان هاي حتى ويكعنا ولبونا هاي ملس اللي قوارنا قرون ليلي بدعم سرز لما نطب دعمي بقى مالت دعمي لو وحصل لخوانا تلو ايو بقى حال جسي اتفاقات كا نخت آمين ويكع اتفاقات كا نخرج لك اول كم زرد اخت كبرار لك مخنياتنا يطفأ بس هاي كرتانا مالكانا قابطاكا سوقتو الكلخا اتفاقاتي أي أرموني أي مهارة لني كستخا خلصي أي شعرني نا كم أيو إلى زامن إنا ليلي خمس عملت له سميعهم معناته بقى نعخا خسرة كاسلة زي بلي في قور السلازلني أخو مجيرة بقى نعخا ناو زي كوانا نقر كتاعت سلا زي دلي بقى بتخاف فرار حزخ لا فرار حيالهم إلى آمينات اللي
ስለምንታይ ከምኡ ገይርኺ ምክንያት አማት ነግረካ አላኮ በቃ ንዓኻስ ክኸስረካ ስለዘይደሊ ዝኾነ ስሕተት ክትፍጽም ስለዘይደሊ ኢላ ተናግራት ካላ እዚ እውን ኣነ ንድፍኦ ካልእ ኣማራጭ የለይ ምክንያቱ ተሽዕቲ ግዜ ፕሮግራም ዝተካይደ ነርተ ዝኾን ታይም ተፈጠረ ይጠፍአካ ይብልን ኣሌክስ ግን ድማ ሕጂ ለትደግሞ ኣለኻ ምክንያቱ ዝኹል መስዋዕትና ካፈለት ሊሊ ናይ ሊሊ መስዋዕታ ክርድአካ ኣይከኣለን ኣብ ቅድሚ ሰባት ኪድ ገዛ ውፅልል ከውፅኢኽኒ ሰብ እኮ ተናዲዱ ብዙሕ ነገር ክዛረብ ይኽእል ብዙሕ ነገር ከዓ ክገብር ይኽእል ግን ከዓነ ኣብ ሓዳር እንዳተኸኣልካ ናገደፍካ እምበር ብዙሕ ነገር ሲ ክገብር ይኽእል ኢለ ሓስብ ኣነ ቤተሰብ ምክንያቱ ሲ ተናዲዳ ሊሊ ብዙሕ ነገር ክትብል ትኽእል እያ ስለምንታይ ተናዲድ ከዓ ኣይ ክትብላይ ትኽእል ምክንያቱ ዘናድድ ነገራት ኢኻ ትገብር ዘለኻ ዝሮ ግን ሊሊ ኩል ነገር ወዲ ኣላ ሓዚ በቃ ካብዚ እንዳዓለ ክፅማመካ ይኽእልን እየ ደስ ዝበለካ ነገር ክትገብር ትኽእል ኢኻ ክትወፅእ እውን ትኽእል ኢኻ ኢላትካ ሕጂ ሻንጣኡ ሒዙ ከም ዝኸደ ሪኢኹም ቤተሰብ ሻንጣኡ ሒዙ ከይዱ ናብ መን ይኸይድ ናብ ቤቲ ይኸድ ቤቲ ኣብ ምንታይ ኩነታት እያ ዘላ እንታይ እያ ግን ዝፈልጦ ነገር የለን ቤቲ ተሽከዓሉ ኣለኹም ዝነበረት ንህልኽ ኢላ ከም ዝኣተወቶ እውን ነጊረኩም ነይረ እየ ፋሚሊ እምበር ምስ ኣሌክስ ፍቕሪ ሒዝዋ ኣይኮነ ፓስፖርት እውን ሊሊ ወሰደት ዳጌ ወሰደ ማንም ሰብ ኣይወሰደን ባዕላ ቤቲ ብሰባት ጌራ ከም ዘዝረፈቶ ነጊረኩም ነይረ እየ ቤተሰብ ዝኹል ነገር መረጃ ስለለበፅሐኒ ኣበይ ሪኢኺ ኣበይ ሰሚዒኺ ከይትብሉኒ መረጃ ስለለለኒ ከም ዝብለኩም ዘለኹ ቤተሰብ እና ዝኩል ነገራት ሓናዊ ዘሎ ባዕላ ብቤቲ እዩ ምክንያቱ ምስ ኣሌክስ ምንም ዓይነት ርክብ ከልዋ ስለዘይደሊ ግን ንምሰል ግን ኣሌክስ ካብ ሓዳሩ ፋሕፋሕ ከም ተብሎ ዘላ ትርእይዎ ኣለኹም ቀስ ነገራት እንዳተገለጸ እዩ መምክኒታ ዛሊል ጌራ ዘፈራርሕታ ኣፈራሪሓት ንዶ ታይዶ ገለዶ ትብላ ግን ከዓነ መምክኒታ ኣትጥቀመላ ዝኹል ነገራት እና ዝሮ ኣሌክስ ካብ ገዛ ክወፅእ ከሎ ሓሰቦ ሓድሽ ነገር እዩ ፀኒሕዎ ምክንያቱ ኣሌክስ ንቤቲ ናብ ገዛ ክወስዳ ከሎ ማለት ናብ ሓድሽ ማለት እዩ ቤት ዓይኒ ከዓ ምስ ኣፍቃሪኣ ኣብቲ ቦታ ፀኒሓቶ ዝነገራት ስለዝረአ ኣሌክስ ድማ ክቆፃፀር ኣይከኣልን ብጣዕሚ ዓቢዱ ብጣዕሚ ተናዲዱ ሕጂ ናበይ ክኸይድ ናብ ሊሊ ትምልሶ ይመስለኩም ነበር እና ናይ ቤት ተግባር ከምዚ ምዃኑ ኣነ ተረዲእኒ ነይሩ እዩ ሕጂ እውን ዝርድኦ ይመስለኒ ኣሌክስ ዝሮ ናይ ቤት ተግባር ከምዚ እያ እና ለማ አንተ ቪዲዮ እዚያ ትመስል ነይራ ቤተሰብ ላይክ ሸር ግበሩ ዳሜ ዘመስለነኩም ባይ ባይ